توبوا لله يا شباب، اليوم راه باقي المداج عليكم الحال، وعلاش درتو شامبان وجبتو جال، كالي دير تشويكة كالي دير القرونك الغزال، وما تلين عرفنا البنات من الرجال، شحال من واحد راخي الشنطة وحادر السروال، ما عرفنا لا بعقله ولا من الهبال، شباب اليوم تبعوا الموضة بقاو تدوروا ما بين الجبال، أما الوالدين منها وليدات وما ردوا بال، خلاهم غادي نعافوا الخطية لا فضل لا راس المال، وراه ما بقى حيا ما بقى ما يتقال، ربي لما يقول الميكرو في الشنطة ويهز السروال. واش هاد الموضة تنشوفو في هاد القرن بكاني شباب اليوم اللي داير التشويكة وداير القرن المخدرات الزيبة والشارع دايخ وهاجو الثمن باغي عن عاش الماكلة تزيح لقوا بالفن وإلا تخص من ريالات تيغضب وتيحزن ما بقى حيا شحال من واحد قاز والدي وعيني خارجين بحال الجن يتهلاو في والدي مراها تكون ليهم حسن أما بنات اليوم اللي على التليفونات واللي كوت في الودن كاينة اللي ما تعرف تصبن ولا تعرف تعزن ما تعرف تعب رويطة وما تجميع تبن حاضية على المكياج وقاعدة تدهن اللي قوات في اليدين خافت من يمسق ولا يركب العفن علاش اللي ما يكونوا بحال الامهات اللي ناخذوا البن وخرجوا منه السمن اما بنات اليوم تيتسناو على النهار لغايه تخيط فيه الكفن وش تساب مقاد الحسانه وداير تسويكه كاين اللي قال بين الزوانات وقال بها شتيكه وكاين اللي داير نفحه في الميكا الله يعفو على شباب اليوم اللي داير الطاجن بغا يقلدون ولاد امريكا فكروا فكروا يا شباب اليوم راه تابعكم الدار وتابعكم التريكه نهار ديروا الوليدات عاده تحاربوا حق تسويكه وفي هاد الزمان شحال من وحده متلفه الحضانه وتدور وتقاقي وقالت الراجل عطيني طلاقي نسد النفاقه ونسد صداقي نعري راسي ونبيض في زناقي وشوف الزرادي دارت يوم الحلاقي اما الشارع تحقي ولا تحماقي معريات كل شيء وما شاترات غير الباقي ما بقى حياه ما بقى ما يلاقي زامبيا فازت بالكاس احنا المنتخب عرق نعاس قدينا لي لوطيل وقدينا لي الفراش ما عرفنا لا اللعابه ولا قريش لي غشاش ما نفعنا لا بن عطيه ولا هرماش ما سجلوا لا برجل ولا براس الله يهديكم شوفوا من البطولة وشوفوا من فاش اللي جابت الذهب وجابت الكاس أما المحترفين عبلاش رام لعبة كبار ولكن خايفين على رجليهم من التهراش هذا راه كلام طالب معاشو عايش من العود وفراشو ومهلي في الدوار وناشو وباني الحيط وشاد لي شاشو والدريوش بحالي مرتاح في نعاشو وكان لي لاباس عليه بالحسابات تتبات هابل وشادة من تحت راسو ولكن مقادنا الموت كلتي تحاسب على قد قياسه